حد حاجة؟ أنا مش جاي مش جاي تدعم ملك لها. بص كفاية. بص هلا نامت على صوت كمانجة دماغ. يا أخويا بلا كمانجة بلا وجع دماغ. قولي هتعمل إيه في حكاية أحلام؟ الله ما أنا عارف. الولد كويس، البنت راضية. أنت خدت رأيها؟ طبعا، لما جيتي تتجوزي مش اخذوا رايك؟ يوميها قالوا لي انك جاي تخطبني، فدورت وشي الناحيه التانيه، قال ايه مكسوف، لكن بيني وبينك كنت فرحانه.